داك على موالينا كيصدق هو اللي كيشحر اتاي. ولمن دابا يا ريت كنت كتشحر اتاي لافروف ولا تشحر اتاي البايتن ولا لهذاك زونغ فونغ ديال الشينوا، كتشحر اتاي الرئيس الاثيوبي على جدك. نرجعوا اذا كما قلنا ملعب غيسون مانديلا، غيسون نوتيلا، غيسون وقع واحد شنو نسميه، الشعب الجزائري، الجمهور الجزائري اصيب يعني بذاك الفضيحة اللي وقعت في غيسون مانديلا. فهمنا؟ اصيب والدليل هو داك الشيء اللي تحل من بعد. وانا لعبت واحد يومين على هذا الملعب هذا، فوقعوا تفاعلات اكثر، وقعوا تفاعلات. وكادر باش يحل المشكل، سي كادر باش يحل المشكل ديال مارسيل مانديلا، بان له في الوزير العدل المغربي. صافي ملي غيهضر هو على الوزير العدل المغربي جاب الحلول للجزائر، تقادوا الملاعب في الجزائر. صافي ايها الشعب الجزائري، ان كادر البطل المغوار قد حل المشاكل. صافي الاعشاب لم يعد عندها مشكل في الارضيات الملعب، حلت المشاكل، ما بقاش الغيس، ما بقاش الفضايح. علاش؟ لان كادر نقل المشكل الجزائري نتاع الملاعب الى وزير العدل المغربي. علاش؟ باش يستفز سعيد برنوس. بر يا ودي، يا المحاور، يا المناور، يا المجاور، يا المخاور، كل واحد ومشاكله. لا، الى كل واحد ومشاكله سدوا فمكم، حنا سدوا فمنا. هي اش غدير؟ سدوا فمكم انتوما، حنا سدوا فمنا. ولكن انتوما هذه 5 سنين ولا 6 سنين، المروك المروك القجع المروك، مؤامرة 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 المروك القجع المروك. واش نوريك داكشي اللي تقال على القجع والمؤامره اللي دا كان 25؟ دابا تبين للشعب الجزائري. ها علاش انا كنهضر كادير كادير، انا ما كنهضرش زعما غير نكاية في الجزائر، لا حشومه، عيب عيب عليا، shame on me. انا علاش وركت على هاد غيسون نوتيلا؟ وركت عليه لانه فعلا تمت بردعه الشعب الجزائري او محاولة بردعته باقناعه ان الجزائر عندها البنية التحتية والملاعب، والمغرب دا كاس افريقيا بالكوسسه والعوسسه. اذا ملي كتهموا نتوما المغاربة والمغرب والقجع ديالنا، فاكيد ملي غتفضحوا في هذا المجال هذا غادي يجي يا برنوس ويزيد يحكر ويزيد يحكر ويزيد يحكر، tout simplement. Donc ça n'a pas de relation avec vos problèmes à vous. Non monsieur، non monsieur كادر. شوف ما كنقولش الحمار، كنقول لك مسيو كادر، صافي. Non monsieur كادر، c'est pas comme ça. ايه يا صاحبي، moi je parle de vous et de vos terrains et de vos stades parce que vos médias ils parlent de القجع comme si c'est القجع يعني qui a détruit les terrains et les stades de chez vous. Mais non, c'est pas comme ça. Non, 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 non. Vous avez des mafias chez vous. Alors, parlez de vos mafias. Et qu'est-ce que c'est؟ Qu'est-ce que c'est؟ قالها مسكين فلاق، الله يذكره بالخير، احسن فنان واعر في الكوميديا اللي كتعجبني انا هو فلاق، فلاق وحسن الفد. عندي جوج ديال الفنانين كنستعرف بهم في هذا المجال هذا. Bon، السخرية الانثروبولوجيه، حسن الفد وفلاق كيديروا السخرية الانثروبولوجيه، متخصصين هادو، متخصصين في l'anthropologie، فهمت؟ وكيديروا عمل فيه السخرية ولكن مخدوم bien basé. ملاعب غير صالحه كره القدم، قالها بالماضي وليس ابرنوس. هكاك غير امين قول لهم. اذا دابا غادي نسمعوا ماذا يقول كادار في الفيديو نتاعو. مساء الخير عليكم. ولكن واحد ذاك الاخت المغربية قالت لي ما خصكش تجاوب عليه في ال live، لا خصك دير فيديو كما دار هو، وراه غلبك بالفيديو. معليش اختي بنت عمي، معليش معليش، كتوقع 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 بنت عمي، ولكن انا كندير اللايفات صافي. ايوا يلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم. تفضلوا معنا، غادي تشوفوا واحد المقطعين تاع فيديو، واحد فيه 13 ثانية وواحد على الله فيه 17 ثانية. ننصح من دروك اختي المتوحمه، سواء كنت جزائرية ومغربيه وتونسيه، اللي تتوحم ما تشوفش الفيديو، parce que غادي نشوف لك واحد يشبه، مانيش عارف، حاشا خلق الله العلي العظيم، ولكن ربما فعلت بهم ذنوبهم هكذا. المهم هذه الظاهرة. دابا اش باغي نقول لك؟ هضر، انا ماشي بوكوس كادر. انا ماشي beau gosse كادرياك، ماشي زوين، ماشي beau gosse. ها كديري ال filtre ديال ال pistache بالاخضر باش تردني ماشي beau gosse. ايه لا بوالد، ايه لا كتر صاحبي، انا beau gosse واعر، وال moustache والحجبان. شوف تبارك الله، شوف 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 ماذا فعل الزمان بنا. شوف الشيب وكذا. ايه والله، واخا كيبان لك رقيق هكذا وكذا، ولكن beau gosse والله والله. غير ما كنبغيش انا نعقدكم بالتبوكيصه ديالي، كنقول معليش باش شوف باش ما تتلفوش. دابا راه انت وسعيد بارسا البارح تهكم عليا. سعيد بارسا، انا جايك نضحك معاك شوية عاود. انا ما كنبغيش نخليكم تركزوا على التبوكيصه والحطه والهده والكتب والقرايه وداك الشعار ديال اليوتيوب وداك الشيء ديال لا لا لا. انا بغيتك تركز على هذا الشيء اللي عندك هنا، فهمت؟ يعني الا غير دايرة تلفت انا بالتبوكيصه ديالي، غيبقاو هنايا غطيح اكثر من النايض والمحساده والمغيارات والمشاكل لا، حنا بغينا نبانو عاديين باش ما نديروش الفتنة. ياك كادر ياك؟ واخا معليش كادر، شوف داخله في اطار الحرب النفسية معليش، ولكن ماشي معايا انا. والله والله انا ما تقدرش تاثر فيا بهذه الطريقة العبيطه ديالك. زوين ما زوينش، beau gosse كدا، تلبس مزيان، حطه هدا، مريم الطنجاويه. لا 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 صاحبي، سيروا المعقول صاحبي، كون شوف فهمتي والله العظيم. سعيد الروس سيروا عنده المعاه المعقول، ما عندك ما تعقد فيه بداك المونتاجات وداك اللغة ديال تزلاو. والله والله سير سير صاحبي، ردها عليه ان استطعت. اش غنرد عليه؟ انا غنرد عليه بلاتي. انت غيصبر، انت مالك زربان على عمرك. ناس تهمها ما شاء الله، وناس يشغلها وناس امورها، ولكن يخمم فينا جاي حنين. ناسي امورها زعما، حنا ناسيين امورنا، ناسيين شغلنا ونفكروا فيهم. هذا السؤال هذا خصك تطرحه على راسك السي كادر. انا ما عمر سمعت في الاعلام المغربي زفيزف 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 قفيقف زفيزف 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 زفيزف. لا، انا كنسمع القجع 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 في الاعلام المغربي. ما عمري سمعت انا سميتو العمامره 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 العمامره، ولكن كنسمع بوريطه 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 في الاعلام المغربي. ما عمرني سمعت انا الاذاعات ديالنا، ما عمر سمعنا حنايا النظام الجزائري مرة في شي 7 شهور 8 شهور 10 شهور. ياك ميدي ان هي قناة مغاربيه، يعني تهتم بكل ما هو مغاربي وهكذاك هو عاطي. وانتم النظام المخزن المخزن المهلكه المخزن. لا صاحبي، واخا ما علينا، دابا هذه غير بداية. زيد معايا، زيد زيد. هو جاي حنين، هو ماشي يخمم في الجزائر، لا ماشي يخمم في الشعب الجزائري، لا ماشي يخمم في الرياضة الجزائري، يخمم في la pelouse، في السطاد تاع الجزائر، لا فيه الحفاري ولا ما فيهش. تفضلوا معنا لمدة 13 ثانية. دابا القضية وشنو فيها؟ القضية وشنو فيها؟ شوفوا الاخوان الصورة اللي دار لي، شوف هاد الخدمة عبيطه هكذا، هاد الخدمة ديال الكيادر بصح. واسمح لي هنايا ديال الكيادر لان ماشي كنسبك ولا. هاد الخدمة هادي اللي كدير بحال هكا ديال الكيادر، تجي انت بنادم دير له فوتوشوب تردو خضر كذا، خدمة. طلعوا شوية ال niveau صاحبي، راه اقسم بالله الا مشكل، راه مشكل عندكم مشكل، ما قادرينش تواجهوا بالافكار والهضره، خصك ضروري دير داك. لا صاحبي تعلم شوية من ابرنوس. شوف سعيد بارسا راه تعلم من ابرنوس، عبد الله القرش تعلم من ابرنوس. انا مدرسه، تعلم مني، راه ماناش كيف كيف. انا راه استاذ ديال هادشي ديال الطنز وهادشي ديال الهجومات والحرب النفسية، انا استاذ. تعلم، ما تكونش مغرور. واش هذه طريقه دابا هذه؟ ابرنوس انت عندك الافكار، ايه لو كنت تشوف الافكار ديالي يا نور اللي يعني عنده غير السمية هكذا وهم. سير اسيدي يلا. فيها الملعب غير صالح، شكون المسؤول؟ تحقيق الملعب ديال ميلود هدفي ديال ستة الملاعب غير صالحه. قد يوم في هذا الملعب. اولا يا الحمار، الملعب يتكون من المدرجات، والمركب يتكون من الملاعب المحيطة به، ومن بعد الملعب فيه السطح وكاين la pelouse اللي هي ارضية الميدان. يا الحمار يا البغل يا الحمار الصحيح، الملعب لغة ملعب حيث نلعب. لا نلعب في السقف يا حمار، لا نلعب في المدرجات يا بغل. هذاك سميتو ستاد، هذاك سميتو ستاد. فرق بين ستاد يا حمار يا بغلول يا الذي شوهت الجزائر والمدرسة الجزائرية. ملعب حيث نلعب، لا نلعب في المدرجات يا بغلول يا جحلول يا زغلول. تسمى جاي دابا حنا راه كنهضروا على هذيك la pelouse، هذيك la pelouse فين كيلعبوا، فين كيلعبوا يا جح سح لح فح، اين تلعب الكره؟ راه ما يمكنش دير انت ستاد بسقوف ومدرجات وهذيك la، راه كنهضروا على هذيك la pelouse اللي غير صالحه للعب. راه الموزمبيق عندها، شتي واش تفرجتي الموزمبيق زحلول بلوق الزبون؟ الموزمبيق عندها ستاد جاب فيه بالماضي 2-0. لو كان لعب مع الموزمبيق في الجزائر والله ما يغلبها، نقسم لك بالله بالماضي لو لعب مع الموزمبيق في الجزائر والله ما يغلبها. لان بالماضي عنده لعابه نتاع كره القدم ماشي نتاع البطاطا، عنده اللعابه نتاع كره. بالماضي كيدير الخطة والتكتيك والتكنيك واللعابه كيلعبوا كره القدم، ماشي الكره نتاع البطاطا. ما كيغرسوش البطاطا في الملاعب، نتوما درتوا لهم البطاطا. دابا هو باغي كامل يرد بان داكشي نتاع la pelouse شي حاجة ساهله زعما. وفين غيلعبوا الا ما لعبوش في la pelouse؟ شفت يا ودي كون زعملو فونسيا والله كادر الى مشكلة. زيد تقدر تقول لك باغي تقول ارضية الميدان غير صالحه، مش غير صالحه، تقول لم تكن على احسن ما يرام، انا معك. كيفاش على احسن ما يرام؟ راه ماشي انا اللي هضرتها، كون زيع بنو فونزي هادشي خصك ديرو على بالماضي، ماشي غير صالحه وكارثيه، ماشي على ما يرام. راه ماشي، راه خاصها تراكتور. هاسي كادر، هاسي كادر. زيد. لكن غير صالحه اولا خطا، ثانيا يقولوش الملعب، يقولوا ارضية الميدان لكي لا تستحمر الجمهور المغربي. راه انت اللي حمام محميم مرة، اش غنقول لك دابا؟ راه ملعب هذاك قزيع، راه كاين le stade و le terrain، le terrain c'est le terrain، le stade c'est le stade. اكون زيع، راه انت اللي حماره، بينتي بانك ماشي كاع حمار، فايت من حماريت لهيه. في الفرنسية قنزيع بن قنزيع كاين le terrain وكاين le stade. Nous on parle pas du stade, on parle du terrain. فهمت كنزيع بن بوزيع؟ انا ما فهمتش دابا، راه بزاف على هذا التحيمير ديالكم، والله الا c'est trop صاحبي. اجي يا ميلوده تفرج، يا اجي ميلوده راكي هنا، اجي يا بنت عمي الغزالة، اجي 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 يا ميلوده، اجي زيد. يبيني تبعك باش ما تردش، باش ما تخليش المتلقي العربي الاخر يشوف ان الجمهور اللي تبعك بغل كيما الا راه المتلقي العربي كيقول ملعب حيث نلعب، فهمت؟ هذاك هو الملعب وهذاك راه ستاد. والمقصود دابا كاع حنا يا سيدي ما تفاهمناش au niveau نتاع ال concept، واش ترجمه واش اصطلاح لغتان كدا من هنا من لهيه. واخا هذيك الارضية ديال الميدان هذيك هي اللي غنهضروا عليها سيدي. انا خطيت في الكلمة، زيد دابا غتشد بانني خطيت في الكلمة. انا معاك كون زعما كون انا معاك no problème. سير سيدي ابرنوس خطا في التسمية. ايوا زيد، هذيك صالحه ولا ماشي صالحه؟ كارثية ولا ماشي كارثية؟ بطاطا ولا ماشي بطاطا؟ فضيحة في الجزائر ولا لا؟ واش تفرجتي وشنو تقال في الجزائر ولا ما تفرجتيش؟ واش قريتوا التعاليق ديال الجزائريين؟ اصيبوا بالصدمة واكتشفوا دابا الان الجزائر كلهم اكتشفوا بان الجزائر في هذا المجال هذا، بطبيعة الحال ما نهضرش على مجالات اخرى لان حتى هي كارثة، فضائح. شتي دابا تبقاو تقولوا لهم القجاع الكولسه، حتى واحد ما غيتيقكم. صافي داكشي علاش انا مازال مصير نحكر لكم. سير parce que اذا تبعك وامنك يولي كيك شغل بغال كيما انت. هذه من ناحية. ثانيا يا البغل، انت راك استاذ، انت راك تقضي في النشء، على بالك باللي 6 ملاعب. مانيش الاستاذ، انا ما بقيتش استاذ صاحبي، راه قلتها لكم وعاود قلتها لكم، ما بقيتش كنقري، ما بقيتش كنقري. انا عندي دابا مهام ادارية، مهام تدبيريه تاطيريه. فهمت؟ زيد، وها انت غتشوف واحد التاثير. دابا غنديرو لك، دابا غندير واحد. ماشي هاك، هكا هكا. دابا شوف فين بغى يشد. انا ملي قلت 6 قلت هكا، فهمت؟ ملي قلت 6 قلت هكا. هو باش يبين بان زعما انا ما فاهمش قال لهم راه 6، قال لي راه هكا ماشي هكا. انا درت هكا والصبع السادس راه عندك انت اللي رفعتيه تما. ايوا شوف فين تحطوا صاحبي الصبع السادس، شوفوا فين تحطوا، راه عندك تما، شوفوا قلب عليه. انا وريت لك 5 والسادس راه عندك تما في شي بلاصه، شوف فين راه، قلب عليه. ما لقيتيش؟ ايوا راك عارف فين راه. دابا قول لي كادر، واش كاين شي clash اكثر من هذا اللي درت لك دابا؟ واش في حياتك شي نهار كلاشاك شي حد هاد ال clash اللي درت لك، هاد الضربة اللي درت لك؟ قول لي دابا، قول لي واش شي نهار في حياتك في التاريخ l'historique نتاعك شي واحد دار لك هاد ال clash بحال هذا؟ لا اعتقد. يا كنقول لكم بعدوا على التصل ديال التواصل ديال الجدربويه، ولكن معليش انا رديتك للتيه، حيدت لك السكوتش. دابا واحد شوية غادي نحيد لك داك الصبع السادس اللي كنت تقلب عليه، انا غنحيدو لك ديك الساعة باش ترتاح مزيان. صافي؟ يلا سير. 5 هكا، شوف 1 2 3 4 5، هذا ماشي السادس. هذاك السادس هو راك عارف. ما شفت والو. كملوا معايا الكارثة تاع 7 ثواني. نهار اللي وقع المشكل ديال الكراطه الا كتعقلوا عليه، راه هنا الروينه في المغرب، راه بسبب الوزير. دابا هادي باش اللي ما سمعش مزيان، لان دار داك دار هادي جاب واحد مشى كيقلب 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 كيقلب، فهمتي؟ راه خصو، راك عارف الدعوة عندهم مزيره. لقى واحد 16 ثانية كنقول ودي حنا راه ملي وقعنا المشكل ديال الكراطه هذاك في 2011 ولا 2012 ولا شمن عام، كان ديك الساعة اوزين وزير الشباب والرياضة سميتو اوزين. اش من عام الخوت؟ خايله فكروني اش من عام. 2013 2013 2011 2013 2013 donc 2013. قلت له بانه في 2013 ملي وقعت داك الفضيحة ديال داك الكراطه وداك الشتا اللي طاحات وكذا وهادي، وقع السخرية وقع الطنز وقع كذا وقع كذا التجاوب والتفاعل وكذا وهادي، لدرجة انه تسجلات عليه. ومن بعد في اقرب تعديل وزاري السيد طار، اقرب تعديل طار اوزين، طار من الوزارة. قلت له بان زعما حنا داك الضغط اللي درناه وداك التهكم طيروا كمغاربه كاملين. دابا شوفوا، دابا هادي ما عجباتوش، فهمت؟ حنا مازال دابا كنديروا مقارنة بين الرياضة والرياضة، وشنو وقع في الجزائر بخصوص الرياضة والملعب. وحنا هادشي قديم 2013، راه لو كان وقع دابا حنا داكشي عندنا في 2023 وايلي والله ما يسكتوا بالله. 7 سنين ديال الهضرة، 7 سنين ديال الهضرة. ولكن حنا حمدناك يا ربي وشكر الله، فضيحة قديمة في المغرب القديم، دابا رانا في المغرب الجديد على وزن الجزائر قديمة وجزائر جديدة. يا ودي يا ودي، ايوم اللي دير شي فيديو عاود قول لهم سعيد راه كيشرب قهوة، راه قال لهم واحد المرة داك القهوة اللي كيشرب ماشي قهوة ماشي كذا، كيتسالى لهم كيبقاو يشدوا لي في القهوة في التريكو في القمجه. ايش كتمريم الطنجاويه؟ ايش غدير؟ زيد زيد. المهم قال لكم صافي عندنا واحد الحادثة تاع الثياب والماء والتراب وما نعرف شاه. هو في المي بغى يهضر المغرب قال قضية الميدان ما قالش الملعب، mais bon معليش. وقال لك شوالا هما داوها مور الوزير وطيروه، وزير الرياضة وطيروه بوعلام القاضي. دابا هنا كيوري لهم التصاور ديال داك الفضيحة ديال 2013. مش عارف يسموه. لاحظ معي، باغي يقنع الجزائريين بان حتى المغرب فيه فضايح، ولكن شمن عام؟ 2013. شوالا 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 صاحبي، شوالا كادير الله يهديك. زيد زيد زيد. طيرت وزير الرياضة لان قضية المالية ما كانتش مليحة موندياليتو. راني شرت لكم شوية هنا فيديو، بصح من بعد في التالي بالك نطلع لكم كاملا باش تضحك تبكي بالضحك. علاش غنضحكوا كادير؟ كادير راه عبيط صاحبي، انت راك غبي انت. واش باغي تبين الجزائريين بان غادي يستافدوا وغادي يرتاحوا نفسيا لان المغرب في 2013 كان عندهم مشكل ديال الملعب؟ واش بهذه الطريقة ديال انتم كترتاحوا ولا؟ يا كادير صاحبي، الرياضة في الجزائر وفي المغرب 2023 دابا دير مقارنات كما بغيتي في جميع المجالات. ديرها ديرها ودير مقارنات. هذه هي المقارنات في السياحه، دير مقارنات دابا، في الاقتصاد دير دابا، في الصناعة دير دابا، فهمت؟ وفي البترول والغاز وفي الفوسفات اللي هضر عليه الرئيس ديالكم، انا جاي عنده. ماشي تجبد لي 2013 باش تبرد شوية على الجزائر مساكن. خوتي الجزائريين، هذه الفضيحة وقعت لنا حنا في 2013، دابا ما بقاوش كيوقعوا لنا هذه الفضائح. دابا اخر فضيحة وقعت لنا داك الملعب ديال فاس طفى فيه الضوء، وهي عاديه، لا بصح عاديه، كتوقع البايرن ميونخ طفى لهم الضوء، وقعت اسبانيا، وقعت فرنسا، كيتفضوا داك 5 دقائق، 10 دقائق، عادي كتوقع. ولكن بعدا بعدا جيب هذيك الفضيحة بعدا بعدا صاحبي، بعدا بعدا. بغيتي زعما تبرد شوية على قلبك، جيب هذيك ديال الفاس، قول كيفاش كدا تفضوا. بعدا بعدا انت غادي للوزير العدل، واسمع فين غيمشي، اسمع. اروح هناك دابا التاليه، كاين عندك واحد الوزير سموها وزارة سيادية اللي هي وزارة العدل بي. دابا علاش هربتي لوزير العدل؟ دابا باغي تبرد على الجزائريين ويحلوا المشكل ديال الملاعب ويحلوا، صافي ما يبقاوش غضبانين على الدولة وما يبقاوش غضبانين على تبون وما يبقاوش غضبانين على الجيش والعسكر وما يبقاوش غضبانين على دوك الشركات اللي داروا داك الفضيحة ديال الملعب، اللي داروا داك العشب اللي جابوه من روسيا. انا جايب لك واحد الفيديو باش نشرح لك قزيع ولا كونزيع. انا جايب لك فيديو باش نشرح لك باش تعرف بان القضية فيها ناس كبارين لعبوا مع روسيا. اقزيع بن كونزيع، سمعت رابح ديزيد؟ اجي يا رابح، اجي اجي حتى تبقى فيك الحال، ياك؟ حتى تبقى فيك الحال مسكين، فتحتي live وكذا، واخا ما علينا. زيد، وزير العدل اش دار لك دابا؟ اش دار دابا؟ واش هو اللي حفر لك الملعب ولا اش دار لك دابا وزير العدل؟ زعما اهان المغاربه. واخا سير نسمعوا، زيد. راك فاهم، العدل اساس الحكم، اسمه احمد وهبي. ما سميتوش احمد وهبي يا حيت حميد شار. سيروا قلبوا غير السمية مسقده بعدا يا حميد شار. شوف، داك النهار قبيلة في ال live قلت لهم راه سب لي ولا الوالدية ولا الا كان الوالد ديالو كيسمع اعتذر باين كادر. الا قلتها شي نهار هكذا بشي غضب معين اعتذر لك السيد الحاج، ولكن ولدك غنقول له الحمار، حيت حتى هو كيقول لي الحمار وصدق هو حمار اكثر، فهمت؟ هو حمار وكيدار وبغلول، واسمح لي، معليش معليش. ودابا اش غدير؟ راه الصراع ديال اش غدير؟ صافي سيد الحاج، اسمح لنا، والله العظيم ما نعاودش نقرب عندك لا انت لا المدام الحاجه، الله يطول لكم في العمر ويرزقكم الصحة والسلامه. سيري وزيد. بداها لكم بمسابقه المحاماة وين فوت ولده، ومن سقسيتوه قال لك ايوا انا ولدي قرا في كندا، ماشي كيفك انت يا يا قزيع بن كنزيع، يا بوزيع بن قرديع بن فنديع، هاد القضية ديال وهبي في الامتحان المحاماة راه دارت قضية راي عام طردقات المغرب، قضية راي عام، حيت حنا مجتمع حي يا قنزيع بن كنزيع. راه الفرق بيننا وبينكم، راه وقعوا احتجاجات، وقعت الروينه، الصحافه، الاعلام. انا سير قلب في الفيسبوك قزيع بن كنزيع، انا تكلمت في الموضوع ودرت جوج فيديوهات انتقد فيها وزير العدل بشده، بل وتجرأت عليه بواحد الطريقة اللي شي وحدين قالوا لي يا ودي نقص شويه، راه وزير العدل مسخوط، راه غادي تجيبها في الحبس. والله الا قالوها لي الناس، بالله تخلعوا، قال لك سعيد برنوس ياك لاباس؟ ولكن انا نعرف هذاك سياسي، هذاك سياسي نتاع البام اي سياكل العصا، لان فعلا دار اخطاء كارثيه. انا كنقولها قزع من كنزع، وهبي دار اخطاء كارثية في هذه الولاية نتاعته، تقريبا خمسة ديال الاخطاء كارثيه، وخبارو راه غيجيبوه التواله عندك، يجيب لك الله زعما راه الدعوة ناعسه. هاك هذا الشيء ما كتعرفوش انت، خبارو يجيبوه التواله، انت استنى مالك زربان. الاخطاء اللي انتقدناها وقفنا واحد، زيدي وزيد. يا البغل يا ابو النص. والحاج الحاج والحاج وباين كادر، وقول له ما يقوليش البغل، حشوم. انت كتخلي ولدك يقول لي البغل، انت اللي قلت له ملي صافي، معليش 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 معليش. ثانيا قال لكم انا غادي ندير لكم القضية، قال لك علاش؟ قال لك انا كون ندير لكم القضية نلقى كل واحد فيكم عنده 20 ولد. واخا دابا كادر، نبداو بعدا من الاولى. دابا انت بقيتي كتقلب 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 كي غندير نبين الجزائريين بان. بان عندهم واحد الوزير مشى لواحد القضية فيها الاساءة للسمعه ديال المغربيات والمغاربه، وباش ما نبانش بانني انا الذي اسبه فان كاين تما واحد الوهبي دار هذه القضية هذه. هي هادشي كامل علاش؟ علاش؟ باش تقنع الجزائريين بان الملعب ديال نوتيلا راه ماشي نوتيلا. دابا ملي غتمشي تهضر مع ملي غتهضر مع سميتو المدرب نتاعكم، مشات لي سميتو مع بالماضي، دابا بالماضي كيتشكى في الندوة الصحفية، غتقول له راه المغاربة عندهم وزير العدل ديالهم قال لهم كذا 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 وغيسكت. انا بغيت نعرف كي كدير تفكر، والله العظيم ما كتعرفوش والو، ما كتعرفوش تحطوا راسكم في واحد الزاوية وفين تضربوا وفين ما والو. اجي نقريكم الزمر، والله قولوا لتبوني صيفط ليا كذا شي contrat وصيفط شوية ديال الكرمومه كيعطيها الاغبياء يديوها باطل وسميتو. اللهم بعدا نقريكم ونطلعوا شوية ال niveau، ماشي زعما على شي حاجة، باش نطلعوا ال niveau باش حتى حنا نجتهدوا. ملاعب كرة القدم في الجزائر لا تقارن بأي دولة إفريقية. من نيتك كونزيع، من نيتك. أرى بحد يزيد، أرى بحد يزيد. الملاعب اللي كاينين في الجزائر، الفلوس اللي تصرفات في دوك الملاعب لا علاقة. كيفاش بالحقيقة واش لعب شي اللي علاش البطولة الجزائرية كتلعب في دوك الملاعب؟ ديروا live اصاحبي وشرحوا لنا، شرحوا الجزائريين لماذا لا تلعب البطولة الجزائرية. لما درتوا دوك الملاعب، لما درتوا 6 ولا 7 ولا 8 ديال الملاعب، راه لا تقارن فعلا. راه كاين الناس، كاين في المغرب كاين الارضية، كاين غير la pelouse، الجمهور كاين 10 د الناس. حنا نجم طنجه ولا داك الشيء كيلعب في ارضية احسن من الارضية ديال سميتو، عنده ملعب صغير فيه غير la pelouse. راه la pelouse هي اللي مهمة، ما بقاتش في الجمهور اصاحبي. واش في راسك ولا ما في راسكش؟ راه الناس اللي كتخدم على كرة القدم كتصاوب لهم فين يلعبوا. اما المدرجات واش 10 ولا 20 ولا 30 ولا 40 ديال الدرجات على حساب واش فريق في première division، ولكن حنايا راه الفرق ديال ال troisième division كيلعبوا في ملاعب هكا افضل من الملاعب اللي عندكم للمنتخب الجزائري. هادشي راه خصك تمشي تقلب وتشوف اصاحبي. بدينا نتفلو عاود، بدا التفالي شحفونا بسخط. اعتذر الاخوان. زيدي وزيد. شوف الصحافة المغربية مثلا اش تقول عليه، قال لك احمد وهبي ها هي الصحافة المغربية هضرات. دابا انت كتعترف بان المغاربة صحافة هضروا وداروا وادانوا هذا الشيء. دابا اش باغي تقول انت؟ هذا السيد هذا ارتكب خطا فادح والصحافة كتبات وتكلمات وهكا وقع قضية. ها واش في راسك بان هذا عنده جوج دعاوي في المحكمة على هاد التصريحات ولا ما في راسكش؟ حنا دولة المؤسسة تاع قزيع ولا كنزيع، ها الفرق بيننا وبينكم. هذا الوزير هذا بناء على هذا التصريح هذا اللي دار عنده جوج دعاوي في المحكمة، داعيه جمعية ومنظمة. على هذا الشيء اللي قالوا اكون زوع بنو كوزوع. مرة اخرى ملي تكونوا كتبغيو تناقشوا سيروا لواحد البلاصة لا حول. زيد بسمعة المغربيات، لولا مس المدرسة المغربية، زوجة سمعة المغربيات، شبق إلى يزيد مس بسمعة الدولة المغربية لما قال نحن قابلين للمساعدات الجزائرية بدون أن يستشير خده. شتي في المغرب نحن قابلين مساعدة. يا قزع بن كنزع، يا بزع بن بندع، طلب التحدي. oh mon Dieu. لا كارتو مسكين، والله لا كارتو بالله، كارتو مسكين كدير والله العظيم كارتو. ولكن خدمت كامبو، انا درت refuser. شنو كان خصني ندير؟ كان خصني ندير accepter وندير له ال mute، نربح على ظهرو عاود شي 7 عواد. تفو صاحبي خدمتك. دابا نتفق معاك، انا حمار دابا، والله الا حمار، والله الا عندك الحق. التي شوف اش يسمعني واش راه هنا. واو. الموضوع الثاني، غلبني يا اشراقه، غلبني. معليش كتوقع. حنا ملي كنخسروا، حنا ملي كنخسروا كما كنقولوش اودي كنعترفوا. الرشوه، قصبه، القهوه، مراكش، مراكش du rire، جمال دبوز عطى هادي، الماتش يتعاود. حنا ما عندناش هادشي. ما علينا، دابا غادي نمشيو ابن عماي عند السي عبد المجيد وماذا يريد ان يفعل. اللي يبغي يسب ولا يبغي يندب. انا قلتها، القطار انطلق وما يتوقفش، اللي ركب ركب واللي ما ركبش يشوف صباط مليح. السي عبد المجيد، اولا القطار خصو يتوقف. علاش؟ يمشي يوقف، يطلع شوية الناس، يمشي يوقف. كي داير الوقفة صافي نقولوش ما يتوقفش كاع صاحبي، فين باغي يديوها مسخوط؟ دابا ال train ملي دابا الجزائر بغات تركب في ال train فين غتمشي؟ اب Maroc الله يحفظك ابن عمي، فين غتمشي؟ واش باغي تدخل في تونس وفي ليبيا وانت غادي ما تحبسش كاع؟ وخلي التوانسة يطلعوا، خلي الليبيين يطلعوا، خلي انت شوف انت اكيد ما غاديش للمغرب، غتمشي الشرق. ملي تمشي الشرق ايوا بعدا صاحبي طلعوا شوية ديال المصريين، السعوديين، العراق، ايران، افغانستان، باكستان، الهند، وانت غادي كيطلعوا الناس. حشومه كاع صاحبي. واخا واللي ما طلعش كيفاش يشوف صباط مليح. كاينش دابا الا كان دابا ها عرض الله السي عبد المجيد اشرح لي هادي. دابا ال train غادي، دابا انا الى لبست انا صباط جديد، صباط مليح، غادي نقدر نمشي مع ال train، واخا نقدر. ايوا train هذا و train بشحال باش غادي ال train هذا؟ غادي ب 10 كيلومتر في الساعة. بشحال باش غادي؟ ايوا انت غتوصل السي عبد المجيد 10 في الساعة، راه يعني خصك 5 سنين باش توصل لتمنراست. داكشي اللي وقع من 2019 وانت غادي ما وصلتيش حتى لتمنراست، وتقول انت ال train تقلع. فين قلع؟ وسير غير لتمنراست بعدا صاحبي. راك وعدتي الناس قلت لهم غادي يجي ال train وكذا، حشومه كاع عيب. السي عبد المجيد بعدا قول لهم غنديروا بحال ال train ديال كوبوي، سي بوسطو مرحبا، بحال كوبوي اللي ما مركبش يجي راكب على الكيدار، يجي راكب على كيدار 31 مثلا. المهم كادر مسكين والله العظيم جاهل، يبقى راسو فكوس مفكوس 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 مفكوس، ومشى فتح دغيا ال live وكذا، عادي خصو كذا. شتي الحرب النفسية شحال خايبة. لطيفة انت مش مسلم. لا بن عمي، دابا حنايا مغربي مع جزائري. اهلا مصطفى بونيف، ويتك شكون جا؟ اهلا، بلاتي شوف هو ماشي هو، يا ربي يكون هو، نضحكوا معاه شوية عاود. والله الا هو سيدي مصطفى الغزال، سيدي مصطفى بونيف، كي داير داك النيف عندك يا الغزال يا ال number one؟ كي داير داك النيف؟ المهم ميكت عليك ياك والله العظيم، بقيتي فيا مسكين والله العظيم، بقيتي فيا. احمد سلطانه شاد الفلوس، محسن شاد الفلوس، بارصا شاد الفلوس، نوتيلا هذاك ديال غيسون من نوتيلا شاد الفلوس، ابراهيم غالي شاد الفلوس. ايوا نتوما يلا عطاوكم دجاجه وتليفون. شوف ملي تحلوا l'épingle عاود ايبانغليوه. سي مصطفى انا ناس ملاح، ناس ملاح والله ما نسبكش سي مصطفى، والله ما نسبك بالله، ما نسبكش، انت ناس ملاح. انت غير شوف ال défaut ديالك سي مصطفى، انت نيه، انت فيك النية. شو انا اعترف لك، انت فيك النية، انت مقدم مسكين والله الا داروك للقدام. انت ماشي بحال كادر فيه اللؤم، انت ماشي لئيم، انت ماشي لئيم، انت نقول لك عبيط، نقول لك لا عبيط بزاف ياك، نقول لك ساذج، فهمت؟ فيك داك السذاجة ديال البدوي، فهمت؟ داك البدوي الساذج يعني، فهمت؟ معليش كتوقع. يلا عاود دير، رجع اليوتيوب السي مصطفى بونيف، دير عاود شي سميتو عليه فيديو هكذا على ابرنوس، عاود على الملعب ديال غيسون نوتيلا، قول لهم كيفاش داك الفضيحة ديال غيسون نوتيلا عاود وكذا، وباش تنسيهم عاود قول لهم راه عاود شي وزير في المغرب ها شنو دار، ها شنو دار، ها شنو دار. لا، واش شتي دابا طاطا الجيه؟ شتي دابا انا قلت لك نحترمك، انا قلت نحترمك، ما بغيتش نسبك، تكلمت معاك انت، قلت لك عبيط، ما جبتلكش العائلة ديالك. شتي انا ما عمري جبت لك العائلة ديالك السي طاطا الجيه، انا ما عمرني جبت لك العائلة ديالك. انا حتى باك تضامنت معاه ملي سرقوا له داك الطوموبيل، احتراما للاب، رغم انه ما رباكش مزيان. اي والله ما رباكش مزيان، لانه ما يمكنش تربي انت واحد الانسان يقول هاد التعليقات بحال هكا لسعيد برنوس، وهو الامر باين انه مونتاج. درتي طبس داك المونتاج ياك، كتنتقم علاش داروا لك العكر. ماشي انا درت لك عكر، انا ما درت لك عكر، ما درت لك كذا، ما درت لك والو. انا والله ما درت لك شي حاجة مصطفى. اي والله ما علينا. انا حتى داروا لي هكا الراس ديال الكلب، داروا لي الراس ديال كذا، ما خلاو ما داروا، عادي في اطار الصراع ديال كذا، كما كنقربوش العائلات الاسر صافي، وبالمونتاج وبالكذب وبكذا. معليش، كتوقع تطعجيه، كتوقع، اي والله كتوقع تطعجيه والله. المهم عرفت اش غدير؟ سير قابل من كرينا، سير قابل من كرينا. انا النصيحة اللي نعطيك، بعد على ملتنا حنايا. انت عندك تما دابا معركة في الجزائر، عندك معركة في الجزائر، بن كرينا غيترشح، تبون غيترشح، سير مع بن كرينا، فهمتي؟ انت ونور الدين ختال، داكشي نتاع البانديسيين النوفمبريين. واخا ما غيربحش. شوف دابا داك بن كرينا راه ما غيربحش، ولكن انت بعدا ضرب شي تليفون، شي Pro Max، شي ثلاثة ديال الدجاجة تعاود صافي، يكونوا مقليين، واتاي يكون مشحر، اتاي يشحروا كادير 31 صافي، هو اللي يشحر لكم اتاي. دابا نمشيو عند السي عبد المجيد، قال لك اسيدي الفوسفات، وسمعوا سمعوا سمعوا دابا السي عبد المجيد قال المروك عنده اركان، قال اركان عندنا نديرو حنا اركان. قال المروك عنده القفطان، قال القفطان ديالنا. قال المروك عنده الزليج، قال الزليج نديروه في الدنيات ديالنا. قال المروك داير تحلية المياه، قال احنا نحليو المياه. المروك داير الهيدروجين الاخضر، بغاو يقلدوا قالوا الاكسجين الاخضر. او دابا بن عمي قال لك بغاو يديروا الفوسفات. اسمع الفوسفات، اسمع الفوسفات، راه هذا الرئيس هذا راه والله العظيم الا كاع في شكل. زيد لما نوصل الفوسفات لعنابه، الميناء عنابه، ان شاء الله نكون وصلت الى انتاج قوي وقوي جدا في الفوسفات، نصبح اول منتج ولا في العالم، ربما ثالث منتج، ولكن اول منتج في القارة وفي المحيط المباشر تاعنا. ركزوا لي على المحيط المباشر، ركزوا لي على المحيط المباشر يا بن عمي. السان مسكونين بالمغرب، والله الا مسكون بالمغرب. علاش المروك عنده الفوسفات؟ حنا غادي نغلبوه. كي غدير تغلبوه؟ اسمع، غادي نسمعكم ومن بعد نعاودو نسمعوه. راه دار هنا واحد الخطا بحال هذيك ديال تحلية ماء البحر ديال 3 مليار ديال التنشيف ديال السي محمد المتوسط. اليوم لما نتكلم عن الفوسفات عرفوا باللي افريقيا كلها، امريكا اللاتينية، كل الناس تحتاج المخصبات نتاع الارض، les engrais و les trucs، اساسها c'est les phosphates، les produits phosphates. لما نوصل الفوسفات لعنابه، الميناء عنابه، ان شاء الله نكون وصلت الى انتاج قوي وقوي جدا في الفوسفات، نصبح اول منتج ولا في العالم، ربما ثالث منتج، ولكن اول منتج في القارة وفي اي بلاتي السي عبد المجيد، اشرح لي دابا، اشرح لي السي عبد المجيد. انت باغي دير الفوسفات مزيان، غتوصلوا لعنابه صافي. الا وصل لعنابه وليتي منتج، ما فهمتش. دابا يشرح لي السي عبد المجيد ما علاقة عنابه بالامر. دابا هو وصل لعنابه، ايوا من عنابه لهيه شكون غيديه؟ دابا انت عندك مشكل غير لداخل، ما بقاش عندك مشكل على برا. واخا غادي نرجعوا عندها من بعد. نمشيو دابا، انت قلتي غادي تولي ثالث عالميا. انا مشيت قلبت على التصنيف، غادي نجيب داك التصنيف هنايا. سمعوا التصنيف من عمي، سمعوا التصنيف. الصين رقم 1، المغرب رقم 2، الميريكان رقم 3. صافي ركزوا معايا مزيان، هاد القضية هادي راه فيها. الصين رقم 1، المغرب رقم 2، والميريكان رقم 3. مزيان. دابا السي عبد المجيد غادي يجي، ملي غيجي خصو يولي هو الاول في المحيط والافريقيا، يعني خصو يحيد المغرب. يعني فين خصو يجي؟ هو قال لك غيكون الثالث، يعني غيجي في بلاصة الميريكان. يوم اللي غتجي في بلاصة الميريكان شكون غيبقى سابقك؟ المغرب. وكي غدير انت تكون اول افريقيا والاول في المحيط والمغرب سابقك؟ واش انت اش كتكمي، واش كتشربوا، اش كتزمروا في ذاك الجزائر اصاحبي، اش كتاكلوا في ذاك الجزائر اصاحبي، اش كتزمروا بزاف على هاد التبرديعه صاحبي، راه بزاف على هاد الكفتة نتاع الحمار. ديروا لهاد الحساب هذا، واش كتحسب من اللور ولا من القدام ولا منين راك تحسب اصاحبي؟ السي عبد المجيد وبزاف على هاد التبهبيله صاحبي، راه عيق. واش كديرها بالعاني يا الزمر؟ واش كديرها بالعاني يا الزمر؟ وكيديرها بالعاني، كيديرها بالعاني، عارفين الشعب بغا شتي الشعب والله الا باغيين يحمقوه مسكين بالله، والله الا باغيين يهبلوه. وشوف تصور دابا قال لك هو بغى يجي الثالث. دابا شحال بعدا راك انت بعدا؟ نشوفوا بعدا شحال راك بعدا. ما كاينش انت في 10 الاوائل كاع. ما فهمتش انا هاد وانت ما راكش اصلا مع 10، ما راكش حتى مع 30، ما كاينش انت كاع، ما كاينش انت، ما كاينش اصاحبي. الصين، المغرب، الولايات، روسيا، الاردن، السعودية، الفيتنام، البرازيل، مصر، البيرو. امتى غتجبد انت داك الفوسفات؟ امتى غتخرجو؟ امتى غتوصلو؟ درت لهم بحال داكشي غار جبيلات، عامين وانتم تهضروا على غار جبيلات. البارح قلت لهم الحديد ما كاينش كنستوردوه. أين تذهب مداخل الفوسفات المغربي؟ يا رابح راك عارف فين تذهبوا، خليني ما نقولكش فين باش ما تبقاش، خليني نحترمك يا رابح. حنا كنهضروا طبعا على الكذاب، حنا رانا في الانجاز، حنا رانا الثانيين عالميا في الانتاج، والمداخل ديالو راه كتشكل سميتها عنصر مهم من العناصر ديال المداخل ديال الميزانية في المغرب. فهمت؟ كون مزيان ولا كون مزيان. دابا السؤال هو انتم ما كاينينش كاع، السيد باغي يردكم الثالثين عالميا والاول افريقيا. دابا انت باش تولي الاول افريقيا خصك تزيح المغرب. المغرب ملي غتزيحو يعني خصك تولي الثاني، انت بغيتي تكون غير الثالث. واش ما غتستعرفش بالمغرب؟ غديروا بحال ذاك النهار تاهل منتخب اخر. واش ما كيبانلكش المغرب ولا تبون؟ ما فهمتش. واش نتوما العقدة المغرب حتى وليتو كتمسحوه كاع من الترتيبات العالمية وكره القدم منتخب اخر تاهل اسبانيا وفرنسا ومنتخب اخر. وين هذه على عقده عندكم؟ يزيد السي عبد المجيد زيد. وحيدنا المباشر تاعنا اليوم لما نتكلم عن الفوسفات انتم تعرفوا باللي افريقيا كلها، امريكا اللاتينية، كل الناس تحتاج المخصبات نتاع الارض، les engrais و les اساس هذا c'est les phosphates les produits. دابا هذا عاد غيوري لهم لمن كيصلح الفوسفات. تخيل معايا الجزائر، الرئيس الجزائري كيشرح للجزائريين في 2023 لمن كيصلح الفوسفات. وامي على دولة عطانا ربي في الجوار، امي على نظام عطانا ربي في الجوار، امي على رئيس عطانا ربي في الجوار. والله العظيم الا كتبقاو فيا مساكن بالله، اقسم بالله اخوتي الشعب الجزائري كتبقاو فيا بالله. Le Maroc fabrique l'acide phosphorique et les engrais. شكرا حمدوني كامل، الله يحفظك الحبيب، الله يحفظك. المهم حنا الثانيين عالميا، دابا هو غادي يجي الثالث عالميا، يعني غنبقاو حنا سابقينه ولكن هو ما غيشوفناش. دابا تما الفضيحة، عرفتي فين كاينه الفضيحة؟ الفضيحة هي ديك في الجوار، عنده عقده الجوار صاحبي، عقده الجوار صاحبي، اقسم بالله الا عندهم le complexe نتاع الجوار. ثم هذه القضية الفوسفات راه غيديروا فيها مجهود بصح، ماشي زعما جديا، هذا الشيء نتاع الفوسفات راه غيديروا فيها، فهمت؟ غيديروه، ماشي هما اللي غيديروه. فرنسا هي اللي كتقول لهم شنو نديروا شنو نديروا، فهمت؟ هاد ال5 سنين الاخيرة والله ما خصك الا فرنسا بالله. من نهار مات سميتو الله يرحمه، شكون هذاك ايوا ماشي بوتفليقه اللي جا موراه، داك العسكري اللي جا موراه سميتو رئيس الاركان السابق، يا ربي الحبيب، القايد صالح. القايد صالح من نهار مات القايد صالح فرنسا شدت كلشي، جميع المفاتيح شدتها فرنسا، ها جميع الاصابع ب10، داك الماريونيت والله الا ب10. برزت ليا المغرب في افريقيا، احنا فقنا نديروا البنكه في افريقيا، داروا واحد الوكالة فيها 100 متر في موريتانيا، لان فرنسا صافي هربات لها المغرب في افريقيا، راه اعتراف ديال هذاك سميتو واحد الوزير الاول سابق في الان جوبي، ياك الان جوبي اعترف بان المغرب، اعترف في حوار كبير في واحد القناة، قال لهم المغرب هرب على فرنسا في افريقيا، donc هي ما تقدرش تزيد باش غتبغى تنافسها بالجزائر. ايوا الجزائر قال له واه سي ماكرون كون هاني، هذوك الابناك حنايا مشى داك الشيء ديال التجاري وفا بونك وداك الشيء نتاع الشعبي وبنك افريقيا ديال بن جلون، غنمشيو نديرو ندخلوا لافريقيا. مشى دار واحد الوكالة فيها 100 متر على 100 متر، 10 متر على 10 متر، 100 متر مربع، فين؟ في موريتانيا. دابا غيديروا وحده في السنغال، اش غتمول تما ما نعرف. بيبا الله يلا بيبا بالله. الاخوان المهم رابح ديزاد، اسمع رابح ديزاد، انت واحد الانسان مزيان، انت وكدار ومصطفى بونيف ناس ملاح. الا بغيتو تخرجوا من هاد المعمعة هادي كاملة دبروا على راسكم والله. اما غتبقى تفقس هنايا هكا مجانا ماشي في الصالح ديالك. دبر تليفون، دجاج، شي مانضه شهرية، شي حاجة، بعدا عض رزقك راه كيمشي في الخوا الخاوي، فهمت؟ رزقك كيمشي في الخوا الخاوي. الاخوان غادي نخليكم، عندي ما يدار، عندي واحد الالتزام. اختي سعيد برصا، نهضر مع سعيد برصا. اش نهضر مع سعيد برصا؟ سعيد برصا البارح عاود نهضروا على سعيد برصا واحد 10 دقائق، لا 5 دقائق. سعيد برصا مرة يثبت أنه الحاجة اللي توجع الجزائر يخرج هو يحامي عليها. البارح عاود شد واحد الفيديو عاود كنهضر فيه على الجزائر وكذا وكذا، وبدا كيطاكيني انا. شوف سعيد برصا، شوف كاين واحد الحاجة سميتها هوكستان. انا كندير استغلال، انا مستغل لما يحدث فيه هوكستان باش نطلع شاو، باش ندير الطنز. انت كتستناني انا ندير الطنز باش انت دير الطنز على الطانز، صافي. هادي ما نعطيها لكش اخي، راه خصك تخلق انت الحدث، ماشي دير الانفعال وردود الافعال. هادي واحد. جوج، معيقه صاحبي، وقتاش ما طاكيت الجزائر تجي انت تدافع على الجزائر ما جاياش صاحبي. خلق مواضيع ديالك بعيدا عن سعيد برنوس، والا ستسجل بانك مسكون بسعيد برنوس، رغم انك فعلا مسكونة. تقلدني في الطريقة واستفدتي مزيان. انا والله العظيم الا شوف راه وصلتي لواحد ال niveau حتى في ال sarcasme، وهذه شهادة اعترف لك بها، حتى ال sarcasme ديالك ولات فيه شوية الخدمة، كاين كتبان شي مرات شي خدمة، واخا كدير شي زلقات معليش، no problème، صافي. ومزيان ملي اعترفتي بان ذاك الفيديو اللي وريتي لهم مفبرك. مزيان. علاش؟ حيت توجعتي من جهة انت ذاك. ايش غدير سعيد؟ صافي الاول نشرتيه للناس، وملي تقرصتي قلتي لا راه مفبرك. او مزيان. انا اذا انا بلا ما نبرر، بلا ما نشرح لك انا لا ماشي هادي وماشي الصوت، لا لا لا. اذا حتى انا ندير لك نفس اللعبة ولعبتها، وانت صدقتي البارح قلتي لهم راه داك الفيديو ديال سعيد مفبرك وديالي مفبرك، يعني ديالك انت مفبرك وديالي مفبرك. مزيان. شتي الهجوم عوض الدفاع كتلعب. انا هجمت ما دافعتش، باش في التالي تخرج تقول لهم ودي راه فبرك عبيطه وقعت للاساءه الينا، ولكن انت بديتيها. انا ما نديرهاش. انا يجيني فيديو فيه شي اساءه ليك انت ولا العائلة ديالك والله ما نديرها. سعيد، شفت الفرق بيني وبينك؟ donc خصك تخدم على هذه القضية هذه. الخصوم ما تقرب لهمش المربع العمليات ديالهم، ما تقربش للاسر ديالهم، المسائل الشخصية ديالهم ما تقربش. خصم خليه فيه. والبارح تنصتي على اللباس ديالي، على الطريقة باش كن présenter، مزيان واعر والله الا ضحكت. انا البارح ضحكتني على راسي والله، كنهضر معاك بجد، البارح ضحكت، فهمت؟ ايه على الهضرة ديالي، الطريقة باش كنهضر، الافكار ديالي، المواضيع ديالي. ما شوف، اعطي الحريق ما تقصرش، ولكن ما تقربش المسائل اللي فيها الشخصية وكذا. انا لو كان جاوني فيديوهات ولا عندي معلومات عليك شخصية ما نديرهاش، ما نشر، مع العلم انه ممكن تجيب معلومات شخصية ما نديرهاش. ماشي بقى صاحبي، راه ماشي هذا هو الرهان، هذا ماشي هذا هو الرهان. نفترضوا كاع انا استطعت انني نجيب شي حاجة اللي تخليك تهرب كاع انت من تيك توك، ما تبقاش في تيك توك. شنو ربحت انا؟ وشنو ربحنا حنا كمغاربه ان واحد هرب من تيك توك؟ انا اصلا لا تزعجونا، انا بعدا لا تزعجوني زعما وندير خصني يسكتوا. اهضر مع راسك، هضر غير تخلق وعرف كيفاش تمشي وفين تمشي وفين ت cibler وكذا وكذا، وحاول تكون مبدع. حاول تكون مبدع. بصيرو استراتيجي الدقيقة. لا اخي بصيرو ما كنطلع حد في هذه الايام للاسف. اسمح لي اخي بصيرو والله العظيم ما كنطلعش الاخوان ديالي في ال guest. الاخوان في ال guest طلبت منهم السماحة، قلت لهم غادي واحد الاسبوع ما غاديش نطلع، في انتظار تصفى شي اجواء. راه بدات كتصفى شوية بشوية، donc نستناو الامور ان شاء الله تصفى، وانا داك الساعة غادي نمشيو في واحد المنطق اخر، وان شاء الله نتمنى انها تصفى. نتمنى، لانه من جهات كاين الناس اللي بصح كدير عقلها، ومن جهة اخرى كاين الناس اللي مازالت علي لابوانت تفقع، ماشي غير تفقع هو مسكين علي لابوانت. كاين واحد المقلد اخر السي عبد الله، ولكن السي عبد الله الفرق بيني وبينك انا ما كنديرش على ولاد بلادي. غادي تستمر في ذاك ال concept اللي كدير، ستفقد الشيء الكثير. هذه نصيحة لك عبد الله. اولا لان ذاك ال style ماشي ديالك، واخدو سارقو كتقلد، يعني ماشي ديالك. ثانيا ما ça donne pas يعني شي سميتو. وثالثا باش دير ذاك ال concept على ولاد بلادك مهما كانوا ما مسلكاش، فهمت؟ اذا تقدر تنجح. اولا كون انت ما تكونش سعيدة برنوس، داكشي ديال بن عمي غير كدا غير داك الطريقة راه ماشي ديالتي، انا ما كنديرش هكاك. قلدتيني ودرتي داك التقليد ديال الاعمى، ماشي اعمى، التقليد عرج صافي. وما دون ذلك خذ راحتك. انا ما غاديش نهضر عليك، ما غاديش نفتح عليك live، ما غاديش ندير عليك concept، ما غندير عليك حتى حاجة. ولكن غير ابرنوس قادر كيبكي، اقسم بالله حتى كيبكي في ال live. كيفاش كيبكي؟ واش من نيتكم؟ لا لا، الله يرحم لك الوالدة، راك فاهم؟ هذا هو جا، هو راه يقول المدرسة العياشيه والمروكيه وكل شيء. هو خرجتو خاطيكم انتم عياشه احبابي، انتم عياشه خوتي، انا نبغيكم، انا ما نديرش عليهم هذوك les Algériens هادو، هاد les Algériens ما نديروش عليهم. سمعني انا قول له روح واجه، ياك ما كان لا سب لا شتم لا والو. ها واجهني، هو يقول هذا داير مع الشرعي. اش غنواجه فيك قزيع بن كنزيع؟ واش مالكم نتوما دايرين هكذا المدرسة الشرعية القزيعيه؟ اش غنواجه فيك انا؟ اش غنواجه فيك؟ انت مالك اصاحبي؟ ما عندك كرامة، ما عندك وجه، ما عندك نيف. ياك عطاك ربي التليفون سير صور وهضر اصاحبي، دير live وهضر وقول واش تقول ما فهمتش. مالكم تبكيو عليا هنايا؟ واحد راه يقلب. واجهوني، ناظروني. ماش صاحبي، عندك live ك، عندك افكارك، ربر وهضر. لهاد الدرجة صاحبي دايرين لكم لا الشرع الا انت. بعدا مصطفى بونيف صدق واعر عليكم اصاحبي، خدام شغلو، كيسب ويعاير، كيعبر على قلة الاخلاق والتربية ديالو، ولكن ما كيطيحش راسو في الدل. واجهني. ترى مصيبة، رجعتوا بحال من روتين اليومي. سير تخرا انت، اجي 66 داير compte، داير compte. اجي علاش بكيتي؟ ايه خصنا نشوف. المهم لا غادي نمشي، غادي نرجع من بعد، صافي ساعود اليكم من دابا. 6 عندي واحد الالتزام عائلي. اش غادي، حنا مشغولين، حنا عندنا الخدمة بزاف، حنا الناس المهمين، حنا مولين الحديد. واحد عنده بيسكليت قال لهم حنا مولين الحديد مهمين، كنتعرضوا بزاف للمخاطر. اذا حالة اكتئاب شوشعي وروح طريق السد. بباب عمي الله يحفظك، اللهم يسير له من الغزالة، الله يحفظك بنت عمي، شكرا بزاف، شكرا. وهبه تحياتي بنت عمي، الله يكبر بك. فيفانا الله يحفظك الغزالة، الله يكبر بك. محمد شكرا. سي سعيد ما تقراش واحد ال message صيفطو لك في الخاص، والله ما نعرف فين غنلقى هكا هاد الميساجات. سأحاول أخويا، سأحاول. تفراوت محمد تهلا، الله يحفظك الحبيب، شكرا. هيتي تزود تشوبيا، تحياتي خيا هولندا. وسعيد راك عزيز، هاد خويا هذا ديما كيكتب نفس ال message، شكرا من عمي، شكرا، الله يحفظك، الله يحفظك السي سعيد، كل التوفيق السي أبرنوس. اللبؤة المغربية، تحياتي بنت عمي، الله يكبر بك العز. انسى موضوع الشرعي، لا الشرعي ماشي موضوع. بيبا العز ونصر ولد بلادي، Moroccan and proud، yes thank you. حتى حنا الله يحفظكم. مراد الطهاري الله يحفظك خويا العزيز. مراد الطهاري عنده 200 abonnés. معاش غادي ترجع؟ نقدر نرجع مع 8، نقدر نرجع مع 8، سأحاول. المهم تدبير تومليل تاك يحفظ ربي وتما. عبدو صديق شكرا، الله يعطيك الصحة خويا سعيد. بوبكر 33 الله يحفظكم. لاله سعيدة شكرا بنت عمي. البشير كوسموس، الوقت مع 8 ان شاء الله. الله يسعد مساك ومساء العائلة الفاضلة، الله يحفظك فيفان، الله يكبر بك بنت عمي. وجدي من بلباو، تحياتي الناس وجده. خويا منير كيفتح اللايفات. منير بغيت نشكرو، للاسف هو راه كان live وانا طلعت هنا، بغيت نشكرو على الدعم والتضامن ديالو، شكرا. احبكم واعزكم. نساب شكرا اليك ابن عمي. ايمال نور الله يحفظك، عمرك تخيب سي سعيد، ريح الشمنه يا ربي، يا ربي ريح الشمنه معكم يا ربي ومع الناس الملاح. مدام بن حمو تحياتي من سلا وتحياتي للزوج ديالك السي بن حمو، الله يحفظك لاله. منير الجرماني ورجع ان شاء الله. يلا الاخوان تحياتي لكم، الله يعاونكم. بيبا العز.